السلام عليكم خواتاتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير بصحه جيده وعلى افضل حال نتوما والعائله تاعكم ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد. هذا الفيديو هو عباره عن وصفه تاع لي فون دو طارت، ان شاء الله تستفادوا منه بالبزاف. وصفه روعه، شوفوا كيفاش جاو شابين، جاو حاكمين لا فورم تاعهم مليح مليح. ليسونسيال غادي ندخلوا مباشره في المقادير تاع الوصفه. هنايا عندنا تحكمي بول كبير، تحطي 5 مغارف تاع دهان. انا فضلت باش نقول لكم باللي المقادير بالمغرف باسكو ماشي كاع عندهم ميزان. درت هنايا 5 مغارف تاع زبده، 3 مغارف سكر غلاس، حبه بيض، لافاني، وزوج كيسان تاع لاتاي تاع الزيت. هذاك البول صغيره كاع صغيره، هذيك اللي هي مقدار تاع كاس تاع لاتاي، درت منها زوج، ما درتش وحده. نتوما شفتوا وحده بصح انا زدت الزوجه. الزيت يعطيها واحد الهشاشه، يعني تولي كروستيونت هذيك التارتلات بالمفعول تاع الزيت. نعاود لكم المقادير: 5 مغارف تاع زبده، 5 مغارف كبار معمرين مليح تاع زبده، 3 مغارف تاع سكر غلاس، حبه بيض، زوج كيسان صغار تاع الزيت. وتخلطي المقادير تاعك مليح بالسباتولا تاع السيليكون. ولا شوفوا هنا كيفاش راني لكم باللي انا درت من هادو زوج بالاشاره تاع الصباط تاعي، راني ندير لكم باللي درت زوج من هادو. تخلطي باش حتى تولي لك لا كريم تاعك، تولي لك كي شغل بوماد. صراحه انا كي تكون كريم بوماد هكاك، نخلط بالملعقه خشبيه ولا تاع السيليكون، ولا حتى من نقعد نزيد في الفرينه حتى من تيبس العجينه شويه تبدا تحكم روحها، عاد باش نستعمل يديا تماك اوبليجي باش تستعملي يديك. راكم تشوفوا هنايا كي بديت نزيد الفرينه عاد باش حطيت لافاني، باسكو لافاني تخلي الريحه تاعها حتى كي ديريها مع الفرينه، يعني ريحه البيض ما تطغاش عليها، يعني تبقى الريحه تاع لافاني. ما نجمش نعطيكم المقادير تاع الفرينه باسكو الفرينه انتي والعجينه تاعك شحال بدات لك انتي والملمس تاع يديك، انتي تعرفي اسكو العجينه صاي خاصها الفرينه ولا مازال. هنايا هذيك الزلافه اللي راكم تشوفوا فيها درتها معمره وزدت عليها شويه، تسمى هذا هو المقدار تاع الفرينه اللي داتها لي. ليسونسيال هنا راني نلم في العجينه تاعي، لميتها حتى الملمس تاعها ولا طري، يعني كانت طريه بزاف. صراحه انا عاود زدت لها الفرينه باسكو هذه ماشي العجينه تاع الصابلي اللي غادي نبردوها، هذه اللي قلها تجي حاكمه روحها مليح باسكو غادي نمولوها في لي مول تاعنا. شوفوا هنا راهي طريه بزاف، اضطريت باش نزيد لها الفرينه تاني. ليسونسيال بعد ما تلمت العجينه تاعنا انا ما خليتهاش تريح، درتها ديريكت في البلان طرافاي تاعي، حطيت لي مول دو تارتلات تاعي ودرت دي بول صغار وبديت نابليكي فيهم في ليمول. كل وحده والطريقه تاعها. هنايا كاين اللي تبرد العجينه تحلها وتحطها في ليمول، انا نفضل هذه الطريقه اللي تعجبني بزاف باسكو هذه الطريقه تخلي لك العجين تاعك كومبلي جديد مليح، باسكو انت كي غادي تعاودي تلمي العجينه وتعاودي تستعمليها ما غاديش تعطيك النتيجه مليحه كيما العجينه الاولى اللي درتيها. هنا كيما راكم تشوفوا في الفيديو هنايا درت الصايل، درت العجينه تاعي ابليكيتها في لي طارتلات في لي مول دو طارتلات وثقبتها بالفرشاطه. هذه العمليه ما ننسوهاش. من بعد رحت حكمت بابي كويسون، درت قصاصات صغار على حسب راكم تشوفوا هنايا درت دي طارتلات اوفال، درت موين ودرت درت الكبار ودرت ثاني دي ميني طارتلات دوك تشوفوهم معايا. هنايا كل مول تاع الطارتلات درت له قصاصات تاع البابي كويسون. راكم تشوفوا ان هذه العمليه هذه هي اللي تخلي لك لي مول تاعك، تخلي لك لي طارتلات تاعك حاكمين لا فورم تاعهم روعه. اي جرات كاع الطرق، كاين طريقه تاع تقول لك باللي تقرصيهم على الجوانب دخليهم في الكونجيلاتور باش يحكموا رواحهم. صراحه كل الطرق جربتهم بصح ما جاونيش كيما هذه الطريقه هذه، وليت غير هذه الطريقه اللي كنت نديرها بكري رجعت لها. هذه هي اللي تضمن لك لي طارتلات تاعك يجوا ما يهودولكش ولا مليمتر واحد، يحكموا لا فورم تاعهم كيما خدمتيهم. هادو خدمتهم من قبل ما ندير لكم الوصفه، كنت درت مقادير واحد اخرين وراكم تشوفوا هذيك باش عمرتها بالمايس. هذاك المايس، هاد الخلطه اللي عندي هنايا فيها البوا كاسي
وفيها المايس دايرتها في اون بواط تاع بلاستيك ومخليتها على جهه ومحتفظه بها. ولما ندير لي طارتولات نستعملها، نحط هذوك لي بابي كويسون قصاصات صغار ونزيد عليها هذاك المايس مع البواكاسي. شوفوا مليح لا فورم تاعها كيفاش خرجت روعه. كاين ما على باليش، قلت لكم كاين عده طرق، ولكن انا هذه هي الطريقه اللي تساعدني ما تخلينيش كاع خايفه عليهم. قلت لكم ما تهودش ولا مليمتر والو، تقعد كيما تدخلوها كيما تخرجوها. ننصحكم بها باش خاطش كاين بزاف اللي عندهم هذا المشكل تاع لي طارتولات تاعهم يهودوا لهم في الفوق كي يطيبوا يهودوا. لسونسيال شوفوا كيفاش جات شابه، شوفوا كي جات محمره مليح مليح. بعد ما هنا راكم تشوفوا بعد ما طابوا وخليتهم بردوا شويه، رحت جبت بورت مونجي هادي وستفتهم فيها على باه باش يعني زعما دايره في راسي باش نكونجليهم. انا وريت لكم كيفاش نحتفظ بهم وندخلهم في الكونجيلاتور، ما نخليهم ني برا ني في الفريجيدير ني والو. كي تدخليهم في الكونجيلاتور وتجبديهم وكانك جبدتيهم ديريكت من الكوشه. لوسونسيال راني نوري لكم هنايا وبلعت عليهم، وانا كيف هاد يومين ولا 3 جبدت منهم خدمت بهم طارت او سيترون. دوك تشوفوها معايا في الفيديو. لوسونسيال ان شاء الله هاد الوصفه تنال اعجابكم، ان شاء الله تكونوا تفرجتوها الى الاخير. شكرا لكل اللي تابعتني، نتمنى اللي يعجبها الفيديو دير لي جيم، ونتمنى اللي مشي مشتركه في قناتي يا ربي يحفظك ان شاء الله تشاركي. شكرا على حسن المتابعه والى اللقاء.